يمكن كيتسناو تيطيحوا عاوتاني، غادي يجيو يعطوا عباد الله، واقيلا ولا ما سبب لكم مشاكل؟ سبب لنا مشاكل. انت كتشوف شحال من واحد. كلشي سورة نازل استشاره، كلشي خاسر. يعني كتشوف الشا هاي كتصب على السلعه، على السلعه. الناس ما لقاوش فين يديروا السلعة ديالهم، كيديروا مع كامل دابا. كلشي خاسر، السيشي كلشي سورة نازل استشاره، كلشي خاسر. مشكل مع جار ولا يشرحوا لنا احد الموظفين. السلام عليكم خويا. كما كتشوف معنا خويا، انت شتا كتصب وهذه وما اذا مشاهدينا الكرام، جينا رغبة عند صاحب هذا المحل ديال الورود عنده. يعني مازال الامور على حالها. المشكل اخويا كاين هو ان واحد الجاره فوق منا صلح ما صلحاش، وجاتني واحد ال fuite اخويا، جاتنا fuite في المشكل ديال الماء. يعني ملي ولاو كيكبوا ما شي حاجة الماء كتنزل عندنا، ياك؟ يعني الحيط بوره وضربت لنا كاميرا وضربت الفواتير ضربوا، يعني ولا عندنا مشكله، وهذا الشيء قاس الورد. كامل دابا. كلشي خاسر، السيشي كلشي سورة نازل استشاره، كلشي خاسر. مع السلعه، الناس ما لقاوش فين يديروا السلعة ديالهم، كيديروا مع السيده، كتقول لهم انتم خصكم تصلحوا من التحت حيت الاخرين دايرين الرخام. يعني هادشي لا يعقل. فين هو مهيديه؟ فين هما الناس هذول اللي كيدخلوا؟ فين هو القائد ديال المقاطعه؟ فين هما؟ راه حشومه هادشي اللي كيطرى لهاد الناس زعما حاليا. فين نخرجوا؟ واقيلا الا بقى الحال هكا، راه مولات المحل غتخلي المحل. انا ما يمكنش، راه ضاعت دابا حاليا نزيد حتى شي مليون 20 مليون ديال السلعه. ثم الكرائيه غالية هذه المحل. وترى كاينين هنا بملايين، راه ماشي كاينين بالالوفات، كاينين بالملايين، ملايين من السنتيمات. يعني حشومه. يعني مرحبا بك. هاد les montages ديال هنايا يدخلوا. اجي اخويا. اجي هنا. انت شوف، oui خويا العزيز، انا معاك. مشكل عندكم هنا؟ عندنا خويا واحد ال fuite كبير. fuite ديال هذا fuite ديال الماء. الناس ديال الماء. oui خويا. سبب لكم مشاكل؟ سبب لنا مشاكل. انت كتشوف شحال من واحد. وشنو شنو هذا النوع ديال ال fuite اللي كاين؟ اجي تشوف معايا، اجي تشوف معايا، المشاهدين يشوفوا كلشي. ال réseau تما لا؟ كاين ال réseau. اليوم عاد. اكثر من عام اخويا وحنا معاها في المشاكل. دابا باش كطالبوا انتم ال réseau؟ بغينا يصاوبوا لي، بغينا تصلح، بغينا تصاوب ال fuite ديالها. هاد ال fuite. باش استمر هاد ال fuite كلشي غيمشي بحالاتو. غتسدوا؟ غتسدوا، حتى راه مع غنخدموا. راك عارف انت هاد البلاصة راه haut de gamme شويه، راه فيها غير les marques. les marques. السائر هذا زعما غادي نوقفوا. ما بقى شنو، انت كتشوف. شنو رسالتكم هذا الجار ديالكم اللي كاين؟ والله يهديه يصاوب لينا، الله يهديه. قال لك اسيدي ما بغاش يهرس الرخام، عنده الرخام قال. الرخام؟ قال لك عنده الرخام. انتم ما يتهرس هو كيما هو قال لك ما تهرسش ليه الرخام ديالو. هو ما يضيع هو. لا، هو علاش غيضيع هو؟ احنا اللي ضايعين. راه شفنا خسائر هنا، خسائر. فوق اجي تشوفوا هذا الشيء. لا، فين كاين ال fuite؟ هنا كيسرح لينا حتى لتحت. من هنا. حتى لتحت. هذا السبب هو هذا. الشيء راه البانيو يبان لك انا واحد البانيو دايرين. شتي ها هنا كانت هكا دايرين البانيو. يلا خويا، عرفتي شحال خدامين دابا؟ واحد يقابل البانيو. voilà. ها انت الماء سارح، الا كيبان لك ها انت شي الماء، ها هو سارح الماء مزيان. شتي يلا كاين. واخويا الرسالة ديالنا هما يصلحوا لينا دغيا هذا الشيء هذا، يصوبوا لينا دغيا هذا الشيء. ماشي شكاية عند السلطات المحلية؟ درنا اخويا الشكايه. قائد كاين والو؟ ما كاين والو. تسناو حنا كنتسناو. خاص الانتقال الفوري كما تيقولوا، الضرر راه باين. والضرر. السلطة المحلية شنو تيري بهادشي؟ ما عرفناش، ما فهمناش، الله اعلم. تيري بهادشي علاش يدخلوه هما؟ يمكن كيتسناو تيطيحوا عاوتاني، غادي يجيو يعطوا عباد الله، واقيلا ولا ما عرفت. الناس اللي كيديروا الاستثمار ملي كيوقع هاد المشاكل السلطات تدخل، الجماعة تدخل. Service d'hygiène خصو يتدخل. مشينا ولكن ما كاينش ال réseau، شاف ال réseau ما كاين. شنو هي اخويا؟ يصلحوا لينا دغيا، حبسوا علينا هاد ال fuite اصاحبي. او الطوليت ديالهم والكوزينه ما يصوبوهاش. قال لك اسيدي عنده الرخام، ما بغاش يهرس الرخام هو. رقم شحال داير بقدر هذه؟ والله ما عرفناش حنايا. دخل شي جهة اخرى بيناتكم، حاولوا. يكون خير ان شاء الله. الله.